Zainab salamullahi aleyha Hüseyin Zeynep'in kıymi var. İmam Zeynep'in kıymi var nardır. İmam Zeynep'in kıymi var masumun gökdağıdır. Devam şakır. Devam uçuşun manzarı uçaktır. Devam Cenab-ı Zeynep salamullahi aleyhi teslimat madasal ticar. Devam kolay müstahim utmayla dünya ikayda kıymat madasal ticar. Devam bu vasınız ruhbeydi. Devam müstahim ikayda kıymat madasal ticar. Devam eşit. Etecina badatman cümle وبقوتك التي قهرت بها كل شيء وكذا لها كل شيء وذل لها كل شيء وبجبروتك التي غلبت بها كل شيء وبعزتك التي لا يقوم لها شيء وبعظمتك التي ملأت كل شيء وبسلطانك الذي على كل شيء وبوجهك الباقي بعد قرار كل شيء وبأسمائك التي ملأت أركان كل شيء وبعلمك الذي أحاط بكل شيء وبنور وجهك الذي وكل خطيئة أخلاقها اللهم إني أتقرب إليك بذكرك واستشفع بك إلى نفسك وأسألك بجودك أن تغنيني من قربك وأن توزعني شكرا وأن تلهمني ذكرا اللهم إني أسألك سؤال قادم متذلل خاشع متضرع أن تصامحني وترحمني وتجعلني
مراضيا طارئا وفي جميع الأحوال متواضعا اللهم وأسألك ثواب من اشتدت طاقته وأنزل بك عند الشرائع حاجته وأذن فيما عندك رغبته اللهم عظم سلطانه وعلى مقامه وخفيانه وجلاله وبلغ كهره وجلال قدرته ولا يمكن من عقوبته ولا يمكن من عقوبته اللهم لا أجد لذنوبه غافرا ولا لكبائره ساترا ولا لشيء من عمله الكبير بالحسن مبدلا غيره لا إله إلا أنت سبحانك وبحمدك وتجرأت بجهلي وسكنت إلى قديم ذكرك لي ومنك علي اللهم مولاي كم من كبير سدلنا وكم من فاتح من البرايا والداء وكم من إصار وكيدا وكم من مكروه دفعتا وكم من سماء جليل سؤالا له نشهدا اللهم اغفر سعي واغفر لي سؤالي وغفرت لي اعمالي وفعلت لي اقلالي وحسني ان في موت امالي وقلت لي الدنيا بغرورها ونفسي بكرايتها بطالي يا سيدي وأسألك بعزتك ألا يهجرك عن دعائي سوء عملي وفعالي ولا تأخذني بخفي ما اطلعت عليه بالسر ولا تراجعني بالعقوبة على ما من خوفي خلقاتي من سوء فعلي وإشاعتي وتمام تفريطي وجهالتي وكسرة شهوتي وغفلتي وقل اللهم بعزتك لي في كل الأحوال أوفى وعلي في جميع الأمور أطوفا العليم مراد مرحبا لي غيره أسأله كيف تضري من ندى في أمري العليم مراد أجريت علي حكما اتبعت في هوى نفسي ولم أحتجز فيه من تديني عدوي فقرني بما أهوى وأسأل ولا ذلك القضاء فتجاوزت بما جرى علي من ذلك بعد حدوده وخالفت بعد أوامره فلك الحمد علي في جميع ذلك ولا حجة لي فيما جرى علي في قضاء والزمني حكمه وقضاءه وقد آتيتك يا إلهي بعد تفسيري وإسرافي على نفسي اللهم لك
وبعد صدق اعترافي ودعائي خاضع لربوبيته هيهات أنت أكرم من أن تضيع من ربيت أو تعين من أعليت أو تشرد من أعطيت أو تسلم إلى البلاء من كفيت ورحمت وليت شاني يا سيدي وإلهي ومولاي أتسلط النار على وجوه غربت لعظمتك ساجدا وعلى ألسن لك بتوحيدك صادقا وبشكرك ماجدا وعلى قلوب اعترفت برضايتك محققا وعلى ضمائر حقا من العلم بك أنت صادق خاشعا وعلى جوارح ساعتها أوطانك توحيدك قائلا مع شرف استغفارك مطيعا ولا أخرنا بفضلك يا كريم يا كريم يا كريم لأنه لا يقول إلا عن طلبه وانتظارك وسكتك وهذا ما لا تقوم السماوات والأرض يا سيدي فكيف لي وأنت الضيف الذليل الحقير المسكين المستقيم يا إلهي وربي وسيدي ومولاي لأي الأمور إليك الشكور ولمن هذه الجواب يعني من الأعذار والشدة عن دخول البلاء والمتقين فلئن سيرتني لعقوبات أعدائي فجعلت بيني وبين أهل البلاء وفرقت بيني وبين أهل الضائق وأوليائك فأبني يا إلهي وسيدي ومولاي وربي صبرت على ذنبي وكيف أصبر على فراقي وأبني صبرت على أسراري وكيف أصبر عن النذر وكرامتي أم كيف أصبر في النار ورجائي الخوف فبعزتك يا سيدي ومولاي أقسم صادقا لئن تركتني ناطقا لأتيكن إليك بين أهل هذه العابدين ولأصرفن إليك صراط المستصرفين ولأبكينك عليك فوق الخافدين ولأنادينك إن كنت يا ولي المؤمنين يا قائد أعمال العارفين المستغيثين يا حبيب قلوب الصادقين ويا إله العالمين أبقاك سبحانك يا إلهي وبحمدك نسمع فيها صوت عبد مسلم سجن فيها بمخالفته وضاقت بمعصيته وبسمع أدراكها بجرمه وجريرته وهو يدعو إليك بجيجا مؤمن برحمتك ويناديك بلسان أهل توحيدك
يشتبه عليه زفيرها وأنت تعلم ضعفها أم كيف يتفكر بين أدراكها وأنت تعلم صدقها أم كيف تدركه زمانيتها وهو يناديك يا رب أم كيف يرجو فضلك في رزقه منها فنتركه فيها هيهات ما ذلك تنو به ولا المعروف من فضله فلا مشبع لما عملت به الموحدين من بره وإحسانه فباليقين يقرأ لولا ما حكمت به من تعذيب جاهده وقضيت به من إخراج والديه لجعلت النار كلها بردا وسلاما وما كان لأحد فيها محرم ولا مقام مقاما لكنك تقدست أسماء أقسمت أن تملأ من الكافرين من الجنة والناس أجمعين وأن تحلل فيها المعاندين وأن تجل سناؤك كنت مقتدرا وتولت بالأنعام متكرما أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون إلهي وسيدي فأسألك بالقدرة التي قدرتها وبالكثير التي هدمتها وحكمتها وقلبت من علي أجريتها أن تعملي في هذه الليلة وفي هذه الساعة كل جرم أجرمت وكل ذنب أذنبت وكل كبير أسررت وكل جهل عملت وكتمت أو أعلنت أخفيت أو أظهرت وكل سيد أمرت بإسقاطها الكرام القاتلين الذين أكرمتهم بإذن ما يكون مني وجعلتهم شهودا علي مع جواره فكنت أنت رقيب علي من ورائهم فشهد لما خفي عنهم وبرحمتك أخفيت وبفضلك سترت وأن توفر حقي من كل خير أنزلت أو إحسان خذلت أو بر نشرت أو رزق بسطت أو ذنب تغفر أو هداء تنصر
قربك في المشتكين وارزق منك ذنوب المخلصين وخوف مخافة الموقنين واجتمع في جوارك مع المؤمنين. اللهم من أرادني بسوء فاعل ومن كان لي فقير واجعل لي من أحسن عبيدك نصيبا عندك وأقربهم مغفرة منك وأحسن زلفة لديك فإنه لا ينال ظالم إلا فضلك وجدني بجودك وأتم علي بمجدك واغفرني برحمتك واجعل لساني بذكرك نهجا وقلبي بحبك مليما ومن علي بحسن جوابتك وكلني أسكتي واغفر ذلتي فإنك كفيت على عبادك بعبادتك وأمرتهم بدعائك ومن لهم الإجابة فإليك يا ربي نسبت وجهي وإليك يا ربي مددت يدي فبعزتك استجب لي دعائي وبلغ لي منايا ولا تكت من فضلك رجائي واكفني شر الجن والإنس من أعدائي. وصلى الله على رسوله والآل